عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما جاء علي ويكا ويوسف الحكاية اللي فاتت جبت لكم محمد صلاح، بس مش محمد صلاح بتاع ليفربول، محمد صلاح ابن اخويا حبيبي برضه ونجح النهارده في اولى اعدادي. وعاوز اقول لكم قصة جديدة وحكاية جديدة. عمو جمال قصص للاطفال كلها خيال في خيال. اوعى تقول محال مع عمو جمال. نسمع احلى الحكايات. ساجدة هتقول حاجه؟ ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه. استنوني لحظات وارجع لكم تاني. الحمد لله على السلامه. عمو ثابت جه يا اخوانا. ازيك يا عم الحاج ثابت؟ قاعد انا يا يوسف. نبدا حكايتنا. نبدا حكايتنا يا ساجدة. كان يا مكان ولا يحلى الكلام علي إلا بذكر المولى الرحمن والصلاة والسلام على النبي محمد العدنان. كان في راجل مزارع أيام زمان كان بيشتغل في الأرض الزراعية. جت في سنة من السنين الأرض الزراعية مفيش مطر، مفيش مية جاية لها، الحال ضاق شوية. مراته قالت له ولا يهمك ولا تشيل هم، أنا معاك على الحلوة وعلى المرة، أنا معاك هساعدك كتف بكتفك جنبي جنب جنبك. قال لها ربنا يخليكي ليا يا مراتي يا حبيبتي، أنا أروح عند الملك وأقول له أشتغل عندك مزارع. الملك قال له راح عند الملك، الحراس منعوه قالوا له أنت جاي ليه؟ قال لهم أنا جاي أشتغل عند الملك في الزراعة. دخلوه للملك والملك قال له عاوز إيه؟ قال له انا عاوز اشتغل عندك في الزراعه. قال له الزراعه لا، انا ما عنديش شغل في الزراعه خالص، انا عندي شغل في الجبل. قال له اعمل ايه في الجبل؟ قال له تهد والحجاره الكبيره تخليها صغيره. قال له بس انا ماليش. قال له لا حاول، انا ما عنديش غير. الراجل وافق يا عم ثابت. واول ما الراجل وافق قال ايه؟ اشتغل. قال له بس هتاخد كام في اليوم؟ قال له لا انا هشتغل اسبوع واخر الاسبوع قال له يا مولاي انا هشتغل اسبوع واخر اسبوع اوزني المنديل بتاعي. قال له الملك قال له انت بتهزر؟ قال له المنديل ايه اللي هوزن واديك فلوس؟ قال له بص يا مولاي انا اتفقت على نفسي اللي انا ايه اوزن المنديل واخد عليه فلوس. قال له ماشي. اشتغل اخر اسبوع اخر يوم في الاسبوع فضل يشتغل جامد ويمسح عرقه، يشتغل جامد ويمسح عرقه. المهم راح عند الملك. الملك قال له ايه وريني؟ قال له خد المنديل اوزنه. فضل يوزن في المنديل، جنيه ذهب المنديل يطب، 3 ذهب المنديل يطب، 10 ذهب المنديل يطب. الملك جاب شويه مناديل وكبهم ميه وحطهم على الطبق، برضه المنديل العرق اللي فيه ضب لغايه ما بيجي ثروه كبيره قوي. خدها وقبل ما ياخدها ويمشي الملك قال له خدها قول لك انت ايه السر؟ المنديل مش هو ده المنديل انت حاطط فيه حجره. قال له لا يا مولاي والله هو ده المنديل بتاعك. الملك يا ثابت فضل يشيل ويحط يشيل لقي المنديل زي ما هو. بعدين قال له قول لي ايه هو السر؟ قال له يا مولاي العرق اللي يجي من الجبين والتعب اغلى واتقل من اي ميه ممكن تكبها على اي منديل. يا مولاي انا تعبت بضمير واشتغلت بضمير وربنا كفاني. الملك قال له خلاص وانت من النهارده هتبقى من ضمن الوزراء بتوعي وزير الزراعه، يمكن ربنا يجيب الخير على ايديك. ودي خلصت حكايتنا. وزي ما قلت لك عرق الجبين لازم تشوفوا العين. حكايه جديده المره الجايه، بس ساجده وثابت وغبرنا يقولوا لكم حكايه. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم.